بسم الله الرحمن الرحيم. ازيكم يا جماعه؟ عاملين ايه؟ كنت عملت لكم ريفيو قبل كده عن الكرسي بتاع السجود ده. بصراحه الكرسي لا غبار عليه، الكرسي زي الفل، مفيهوش اي مشاكل. انا مش عارفه اصلي عليه لان المشكله فيا انا. هو ريحني من حته السجود. بس انا عندي مشكله تانية. يعني مثلا لو حد ركبته بتوجعه، كبير او صغير. يعني دلوقتي الشباب الصغيرين رجلهم بتوجعهم عادي، مفيش مشاكل. آه، لو حد رجليه بتوجعه، ركبته بتوجعه، عنده مشكلة في السجود. يعني أنا مثلا عندي ابني الصغير من الكورة، أحيانا ركبته بتبقى فيها مشكلة، ما بيعرفش يسجد. فده مثلا شاب صغير، راجل كبير، أي حاجة، ست برضو. المشكلة لو في السجود بيريح جدا يا جماعة، مفيش أي مشاكل. هي القصة بس إن أنا بس خلاص هو ريحني من مشكلة، بس أنا عندي مشكلة تانية. إن أنا لما باجي أقوم بضطر أسند طبعا على إيدي. فبلاقي إيدي وجعاني. أنا عندي المعصم ده بتاع إيدي، ده اللي هو فوق الكف على طول. ده عندي فيه مشكلة، إن هو أنا إيدي ضعيفة، عظمي ضعيف يعني. فلما باجي أقوم بقوم بسند على ايدي، فبحس بألم في ايدي. تمام. انا بقالي فترة بصلي على الكرسي، مش بصلي على الكرسي بمعنى الصلاة كلها، هي بس السجود بس. لان انا عندي المشكلة اللي هو زي ما قلت لكم في الفيديو اللي فات، في ركبتي. تمام. ده حللي المشكلة. كرسي جميل جدا يا جماعة، انا مش طالعة اقول ان هو مش حلو. المشكلة عندي انا. الكرسي لا غبار عليه، حلو جدا بجد. يعني اللي عايز يجيبه وما يكونش عنده هو مشكلة، انا بص بوريهولكوا ازاي من كل الجوانب. عايزة تجيبيه وما يكونش عندك مشكلة في ايدك وانتي بترفعي نفسك. آه لا، حلو ما شاء الله، زي ما قلت لكم قبل كده. طبقة السفنج بتاعته عالية، فبتريح. هي معلش يا حفيدتي من ساعة ما شافته وهي ايه، حباه قوي، يعني فاكراه الكرسي بتاعها. تمام. فهي مش متخيلة ان الكرسي بقول لها ده بتاع صلاة، لا هي متخيلة ان هو بتاعها. كرسي حلو جدا يا جماعة، والله مش جاية اقول لكم. انا بس لان انا يعني انا دفعت فلوس وخلاص، بس انا قلت ايه احتفظ بيه. احيانا الواحد بيبقى عايز لحظة السجود دي في الارض، فيستحمل بقى ايه لو خلاص انا بجد عايزة اسجد في الارض، فاستحمل بقى ان انا ايه، ايدي توجعني او الكلام ده. لكن هو بجد رائع، والله ما بعمل عنه اعلان. انا ولا اعرفهم، انا كل علاقتي بيهم ان انا شفت الكرسي. ما فكرتش بصراحة، حسيت ان هو هيحل لي مشكلة كبيرة كمان في ركبتي وانا بقوم. هي مش في ركبتي يا جماعة، هي تحسوا ان ايه، وانتي بترجعي لورا كده في السجود اللي هو ما بين السجدتين، بتحسي ان عضلة الفخذ محتاجة يتعمل لها استطالة، تمارين، مش عارفة ايه، بس مين بقى اللي هيعمل تمارين دلوقتي؟ فزي ما بقول لكم، لو انت ايدك كويسه او انت ايدك كويسه، خلاص هتقومي عليه عادي، مفيش اي مشاكل. لكن انا بس المشكله في ايدي، ومش عايزه افرط فيه بصراحه، يعني انا محتفظه بيه، مش عايزه افرط فيه بصراحه. بس يا رب اكون فدتكم. انا مش طالعه اقول عليه حاجه وحشه، بالعكس وحلو جدا، مريح جدا، حللي مشكلة. بس انا برضو ايه، عندي المشكلة التانية بتاعت ايدي، معرفش عجزنا ولا ايه يا جماعة. فربنا يحفظكم ويتقبل منكم. إيه، انا بجتهد، بحاول ان انا يعني بحاول ان انا اعمل اي حاجة في الصلاة، وبحاول افيدكم بالمعلومة. يعني انا قلت عشان انا طلعت قلت عليه تحفة، بصراحة هو فعلا تحفة، لا غبار عليه. من المرات القليلة اللي اجيب فيها حاجة اونلاين وتطلع عجباني، ما احسش فيها باي مشاكل او اي تغيير عن الاعلانات. وربنا يوفقكم من اللي فيه الخير يا رب، ويدينا الصحة ويديكوا الصحة ان شاء الله، ويبارك في عمرنا وفي عمركم.
ولايك وشير واشتراك في القناة بقى لو المعلومة دي عجبتكم. شكرا يا جماعة، وباي باي. هصوره لكم من كل الاتجاهات اهو، واضح كده، عشان المرة اللي فاتت ناس كتير قالوا لي ان هو وانا بعمل عنه الفيديو الاولاني قالوا لي ان هو مش باين. اوكي اهو، يا رب كده يكون واضح. شكرا يا حبايبي، وباي باي. ولو الفيديو عجبكم ما تنسوش الاشتراك في القناة. شكرا يا حبايبي، اشوفكم على خير ان شاء الله. باي باي.